السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحيتوا بنياتي، واش راكم؟ ان شاء الله نلقاكم لاباس، ان شاء الله يعجبكم هذا البريوش خفيف ما شاء الله على الكيف، ديروه وما تندموش، ان شاء الله يعجبكم. هاو البريوش هذا ان شاء الله يعجبكم، عش النحلة وخفيف ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله على الكيف. دوك نبداو المقادير. كاس حليب معمر دافي، ونص كاس ماء، ومغرف خميرة، ونص مغرف خميرة ونص، ومغرف وخمس مغارف سكر. 1 2 3 4، راني درنا 5، وحدة ما صبرناهاش. نخلطو مليح وان شاء الله يعجبكم. هكا باش تفاعل الخميره نخلطو مليح، ونديرو 2 مغارف فرينه هكا باش يتفاعل مليح مع الخميره والسكر، ونحطوهم شوية يرتاحوا، ونخلطوهم مليح باش يتخلطوا الخميره مع السكر ومع 2 مغارف فرينه، ونحطوهم كي يطلعوا. هاو طلعوا، هاو نخلطوهم مليح باش يجيكم خفيف على الكيف. هاو نص زيت، نص كاس زيت، وبياض البيض نحطوه فما، والصفر نخليوه من فوق، 2 بياض والصفر نديروه لهيها، ونخلطوهم مليح. 2 بيضات. هاي la vanille، نديرو la vanille بالريحه نتاع العظام، ندخلوهم مليح مع المكونات، ونبداو نديرو الفرينة. ما تشيحوهاش، المهم ندخلو هكا بهذيك، نخلطوهم مليح، ومن بعد نديرو يدينا. ها نخلطوه مليح ما شاء الله، ما يتعجنش، غير تخبطيه شوية فرات. درنا 2 كيسان فرينه، هذا الثالث ثانية. نخلطو مليح، ها نخلطو. دوك نحيو اليدين، ما كانش قد اليدين اللي يتخبطوا على الكيف. اللي جاو 4، هاي 4 وشوية. ها نزيدو كاس، ها هو كي. ودوك نحيو هذيك لافوي، هاي 4، ندخلوهم مليح، نحيو لا بسمو، نبداو باليدين خير. ها هو كي كملوها 4، 4 وشوية ويجي على حسب الفرينة كل وحده. كاين الفرينة اللي تشرب وكاين الفرينة لا لا، المهم ما تيبسوش مليح برك باش يجيكم خفيف. هاي 5، هذه 5، نخلطوهم مليح، ما تعجني ما تقتلي روحك، تدخلوهم في بعضاهم. هذا ما كان تخلطي غير شوية النهار الاول. ها هما كي 5 قد قد. هاي كاين الفرينة اللي تشرب وكاين الفرينة لا لا. ها هما كي. ونزيدو نديرو 2 مغارف زبدة. هنا نسيتي الخميره، هي نسيت الخميره ولاتي باكي خميره، ومن بعد وشوية ملح. الاخر خلاص درتهم. هاي الزبدة خفيفة، 2 مغارف قد قد ديرو، وندخلوهم في بعضاهم. يعني الفرينة ما درتش الفرينة، ما درتش الملح. ها هو كي ندخلوهم هاك في بعضاهم. والخميره ما نسيت، باكي الخميره نتاع الكاطو هي على الاخر باش تدي المفعول نتاعها يجي خفيف. ها انا ما بينت لكمش لهنا، هكا دخلوا في بعضهم مليح باش تجي خفيفة. هاي الخميره normalement نديرها كي نلوح الفرينة، وبصح ما شاء الله والله غير نسيتو، جا ما شاء الله على الكيف، كل عجبهم ربي يبارك. تشربوا معاه حليب قهوة، ربي يبارك، يجي يسخف يسخف. ها ندخلو مليح ونحطوه يطلع، وكي يطلع نخبطوه، خبطو شوية. راني منعتنا لكم شوية كي خبطتو هكا شوية، بلا ما باش ما نخليكمش نكرروا عليكم هكا بزاف الفيديو عليكم تملوا. راني خبطتو شوية هكا، نحيت شوية ما شفتوش، باش نقول لكم خبطوه برك باليد هكا، ما تعجنوا ما والو. ونخليه يطلع، ونزيد من بعد الثاني. كي يطلع نعاودو نخبطوها ولاتي. خلاص هاو هنا طلع الثانية، ونهبطو الطلوع نتاعو كيش غنعجنوه. ووجدنا les moules، درنا لهم الزبدة. ها عبالك زوج خطرات تطلع، خبطناه ودرك ها وين طلع. ها حنا نعاودو نلوزوه صغار، عش النحلة لويزات صغار هكا. ان شاء الله يعجبكم، والله غير خفيف ما شاء الله على الكيف. نلوزوهم هكا وندير نقرصوهم مليح، ونديرو كل لويزه نديرو فيها شيكولا هكا، وبعدوهم على بعضهم. كي ديروا في الصينية بعدوهم على بعضهم باش من بعد كي يطلعوا يجي خفيف ما يجيش ملكز. فهمتوا بنياتي؟ هاكو على بالكم. كي يخليو ال vide هاي تخليو ال vide باش كي يتحط يطلع يزيد الحجم تاعو، يزيد الحجم تاعو ويجي خفيف. وبصح كي تلصقوهم قدام بعضاهم ما يعودش عندهم l'espace، ما عندوش l'espace، يعود ملكز ما يجيش خفيف. هذه مهمة ثاني مليحة هكا. وشوفوا وجدوا هك direct باش يجيكم ساهل. لوزوا وقرصوهم وديروا الشيكولا. شوفوا كيف كاين l'espace. دوك نغطيوهم هذو يطلعوا، نبداو في واحد نديروا تيبانات صغار. اي هضرتنا مشبق الاخرين يفهموها، اخرين لا لا. ها هما كي نلبزو هذا وجانا ربي يبارك، جا زاكي كيلو بقى لي منه شوية ترح. هاني نقرص هكا، نديروهم كي شغل تيبانات صغار. دوك يتحطوا الاخرين ونقرصوهم. ها نقرص ونديرو بالمغرف تاع القهوة ونقفلو مليح باش ما يتحلكمش وما يتحرق لكمش. وهاني درت الزبدة في البلاطو ونبدا نحطهم قدام بعضاهم ونفارقوا. بصح نفارقوا نديروا l'espace كيما السينيه اللي قلت لكم عليها باش كي يطلع يسيب راحته. فهمتوا بنياتي؟ هاكو فهمتوا على بالي اني سمعتكم. وان شاء الله ديروهم، ديروا واحد عزيز كيما نتوما يجيكم ضيف ديروه بالحليب والقهوة، والله لا يتشبع بنين على الكيف. ها هما كي درنا له العظام، العظام راني ما نعدتلكمش، درت فيه شوي نسكافي وشوي حليب وزوج صفار بيض. وهاني نديروا له العظام هذا ويسميوه العش النحلة، وجا خفيف ما شاء الله على الكيف هكا. ونزيدو نحطوهم يطلعوا، قد ما يطلعوا او يجيكم مليح. ها وطاب، هاو ما شاء الله. النار ماهيش قوية. هي انا ما شعلتش من فوق، انا ال cuisinière تاعي فاتت كيما يقولوا ديري 150 ولا 140، نتاعي تجهدي في النار نتاعي لا لا. نقص ال four نطلعو فرات ال cuisinière خلاص. قوي نقص. هاي قوي نقص خلاص، ما فيها لا 125 ولا 40 ولا 50، direct تاعي كيما مولاتها مسكينه. وهاو ما شاء الله طابو على الكيف وجا خفيف ربي يبارك. ودرنا له العسل ونديروا له السكر glacé، والله العظيم غير جا ما شاء الله خفيف وبنين على الكيف. ونديروا له الشيكولا الرقيقة هذه، ها هي كي الشيكولا واش اسمها اللي نخي نعتها لهم؟ ماكسون. ماكسون. انا يدي من هيه وقلت لبنتي ديري لهم الشيكولا خلاص. وها هو ما شاء الله التيبانات جاو على الكيف صغار وجا ما شاء الله هذا كيلو. شوفوا وجاكم وديروه زاكي ما شاء الله على الكيف ربي يبارك. وشربنا به الحليب والقهوة على الكيف. ها اني ما حليتلكمش تيبانه، جا خفيف على الكيف. نحي لكم من تاع العش العصفور فراتها ما شاء الله. النحلة. شوفي قطن عش النحلة وانا نقول عش العصفور. ها هو كي جا ما شاء الله. وتحية ليك اللي قلتي لي يا بنتي في باتنا صاحبه بنتي، هاني درتك البريوش ان شاء الله يعجبك وتجربوه ان شاء الله يعجبكم ما شاء الله، خفيف ربي يبارك على الكيف. ونشكر المتتبعين الكل يتبعوا فيا، ربي يحفظكم وينور حياتكم ان شاء الله. في امان الله وحفظه، مع السلامة بنياتي، وربي يهنيكم ويسعدكم.